صباح الخير. تعالوا مع بعض نودع الشتاء بكيكة برتقان هشة ولذيذة وطعمها تحفة جدا. لو لسه ما تعرفونيش، انا سحر بشارك معاكم هواياتي في المطبخ. لو ما اشتركتوش في القناة انزلوا اشتركوا، ما تنسوش تشتركوا علشان يوصل ليكم كل جديد. وتعالوا مع بعض نبدأ نعمل نعمل كيكتنا العسولة الجميلة اللي مسامها ضيقة وتحفة واسفنجية زي ما انتوا شايفين كده. هتطلعوها بنفس الشكل بالظبط، من اول مرة هتنجح معاكم. طيب، اول حاجة انا بدأت هنا جبت دقيق مكتوب عليه دقيق مخصص للكيك. طبعا ده يفضل، لو ما عندكوش هاتوا دقيق متعدد الاستعمالات عادي جدا، مفيش اي مشكلة. هنا انا بدأت احط 2.5 كوب من دقيق الكيك اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو، ونخلتهم كويس. خطوة النخل دي مهمة جدا يا جماعة، علشان اولا بيبقى فيه حبيبات في الدقيق ما بنبقاش عايزينها خلاص، وثانيا بتخلي الكيكة هشة واسفنجية وطرية زي ما انتوا شفتوها في الاول كده. فما بلاش تعدوا خطوة النخل، سواء بدقيق الكيك، بدقيق متعدد الاستخدام، باي دقيق انتوا قررتوا تستخدموه. انخلوا اي دقيق هتحطوه في الوصفة. شايفين؟ بعد كده بدأت انزل بمعلقتين كبار من النشا. تمام. والبيكنج باودر ورشة الملح. تمام. قلبت بالمضرب. هنا هبدأ اجيب برتقان. انا عصرت تقريبا 3 برتقانات، يعني لغاية ما البرتقان يطلع لك كوباية كاملة وربع، كوباية وربع عصير من برتقان. تمام. طيب لو ما عندكيش برتقان، او انتي عايزه تعملي كيكه دي في الصيف مثلا، اصلا هو الكيكه دي بتاعت شتاء يا جماعه، فالحقوا البرتقان دلوقتي، هو خلاص بيخلص. ودعوا بقى بالكيكه دي الشتاء خلاص. طيب لو ما عندكوش برتقان، تقدروا تجيبوا تانج برتقان، تقدروا تجيبوا فانتا برتقان. عايزه كوبايه وربع، كوبايه وربع. طبعا احنا مش هنحط لبن ولا زبادي، ده التعويض بتاع السوائل اللي هو نكهة البرتقان بأي نكهة بقى، بس طبعا البرتقان أحسن وأفضل حاجة. خلاص. بدأت أعصر ال3 برتقانات، هما ال3 طلعوا لي كوباية وربع بالظبط، يعني بالظبط. وهما الحقيقة كانوا آخر 3 برتقانات عندي في التلاجة. بدأت بعد كده جبت الخلاط، نزلت فيه ب3 بيضات. لو انتي مش متأكدة من نظافة البيض بتاعك، اكسري كل بيضة لوحدها في طبق قبل ما تدخليها الخلاط. تمام. طيب، وجبت طبعا دي زيادة نكهة كمان، جبت فانيليا بالبرتقان، حطيتها على البيض وحطيت خل. وانا نسيت اقول لكم ان انا في الدقيق كنت حاطه بيكربوناتو، بس المخصصة للحلويات. هنا حطيت بشر برتقان، حطيت يعني بشر ال3 برتقانات اللي انا كنت عاملاهم. تمام. وحطيت كوباية الا ربع من الزيت، وكوباية وربع من السكر. ولو عندك كمان قشر يوسفي ممكن تحطي، هيطلع برضو هيزود النكهة قوي، بس هو كده تمام قوي. يعني انت كده ريحة البيت هتبقى برتقان، وريحة الشارع وريحة المطبخ وريحة الكيكة وطعم الكيكة، كل حاجة هتبقى ريحتها برتقان، وهتبقى اروع مما كنت تتخيليها. خطوة البيكربونات بتاع الحلويات اللي انا حطيتها على الدقيق في الاول، دي علشان لما احط الخل مع البيض
بيعلي الكيكة جدا، بيتفاعلوا هما الاتنين وبيعلي الكيكة جدا في الفرن. خلاص، وجبت صينية تقريبا مقاس 24 وبدرتها بالدقيق والزبدة. تمام، وحاولي تخلي ان هو من تحت بس، يعني انت مش محتاجة ان انت تبدري من الجوانب، عشان هتبدري من الجوانب هيبقى يعني طعم الكيكه دقيق قوي من الاطراف. لا، خلي الاطراف كده مقرمشه وطعمها حلو برتقان وكل حاجه من غير ما تحطي دقيق، وهتطلع بسهوله، ما تقلقيش خالص. تمام، بدات احط الخليط بتاعي، صبيته في الصينيه بتاعتي، وهو اخد 3/4 الصينيه، يعني انا مليت 3/4 الصينيه. الحته الصغيره دي اللي هتنفش فيها. فرغي الهواء على قد ما تقدري بسكينه، دخليها الفرن. تمام. بصوا بقى اللون والجمال والتحفه اللي انتوا شايفين، تحفه فنيه، طالعه لوحه فنيه. ما تنسوش تقولوا لي رايكم في التعليقات يا جماعه، ما تبخلوش عليا برايكم في التعليقات. بحبكم جدا، مع السلامه.